سلام سلام، اهلا وسهلا في قناة كنزه Cuisine. مرحبا بكم. اليوم ان شاء الله حندير معكم الحلويات الجافه بزاف بنينه، ولا كما تقدروا تسموهم mini sablés، يجو بنان وخفاف، يجو دوب دوبان. هنا مباشرة نبداو في الوصفة، بسم الله. هنا واش عندنا في récipient تاعنا؟ نجيبو 125 غرام تاع la margarine، كما تقدروا ديروا الزبدة. هنا درت نص كاس تاع السكر glace. هنا مستعمل هكا تستعملي السكر الناعم، مستعمليش السكر العادي. نبداو نخلطوا la margarine تاعنا مع السكر مليح حتى يتجانس الخليط ويولي لنا كريمي. تقدري تستعملي pétrin ولا هكا فقط باليد. هنا نديرو حبه بيض حجم تاعها متوسط، نزيدو نديرو رشه ملح، وبلا ما نساو مغرف صغيرة تاع la vanille. نزيدو نكملو نخلطو مليح الخليط تاعنا. شوفوا حتى يولي لنا كريمي، لازم تخلطو مليح. Bien sûr اذا درتو 250 غرام مارغرين لوحوا البيض بالحبه. هنا شوفوا درت الفارينه، وهنا درت نص مغرف صغيرة تاع خميره الكاطو، ما كثرتش parce que انا درت نص الكمية، لهذا درت نص مغرف صغيرة. ونبداو نجمعوا الخليط تاعنا. ها هو شوفوا la pâte كيف طرية، normalement واضحة. شوفوا la pâte تاعنا كيش راهي شابه ما شاء الله وطريه. هنا جبت sachet ولا نتوما تحبوا papier cuisson، المهم يرجعكم اختياري. نجيبو نفتحوا la pâte تاعنا. انا جبت هادوما ميني تاع tartelettes، بصح انا استعملت الصغار ودرتهم بهذه الطريقة، طبعتهم ودخلتهم يطيبوا في ال four على 160 درجه. طيبوهم من تحت ومن بعد نزيدو نشعلوا لهم من الفوق. من تحت bien sûr ياخذوا bien la couleur dorée، ومن فوق تحبوا تخلوهم غير la couleur claire فقط، ولا تحبوا تحمروهم، كل واحد كيفاه يحب الصابلي تاعو. لصقوهم بالمعجون تاع المشماش حبه مع خوتها، ونبداو نديرو لهم الفوق. انا هنا كان عندي شوية لوز مرحي درتو له بقشورو، كما تقدروا ديروا كاوكاو ولا اي نوع مكسرات عندكم في الدار ولا noix de coco تقدروا ديروه له، يجي بزاف بنين. ونص درتهم بالسكر glace. شوفوا هادو هما ميني تاع tartelettes تاعنا، جاو بزاف بنان وجات فيهم برا ديك القرمشه، وجاو الداخل يذوبوا ذوبان بزاف بنان. كيما كتشوفوا مع السخانه هذا ما والو، حاجة خفيفة، والاهم ما تشدش كامل اليد. شوفوا هنا كي قسمتها لكم كاع القرمشه كيفاه تجي من برا.